السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم وياكم فيديو اسطوري. اليوم يا شباب راح نسوي فيديو اقوى بناء في لعبة ماينكرافت، بس قبل لا نبدأ اشترك بالقناة وفعل الجرس التنبيهات وحط لايك، فجر ام اللايك. هسه اريدك تنزل تشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات وتحط لايك وانشر الفيديو حتى اصدقائك كمان يشتركون ونوصل 200 مشترك. وقبل لا نبدأ الفيديو راح احط لك شي شوفه، 1 2 مثل ما شفت. وهسه راح نرجع للفيديو، خلونا نكمل. اوكي يا شباب، اليوم راح نبني بيت موديل، يعني بيت تبوسه، هو بيت شوية قديم بس تبوسه. يعني ناخذ يا بلوكاي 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 بلوك، أكيد المعروف الذي لا يعرف هو هذا. نرجع ناخذ هذا وناخذ هذا وناخذ قزاز قزاز، تمام. وناخذ بعد شنو بعد شنو بعد شنو، باب. اكو واحد ينسى الباب، جيب الباب، او مو هذا الباب، نجيب هذا الباب، تمام. ويلا خلونا نبلش بالفيديو، نبلش. اول شي نسوي، والله احس الماينكرافت متغيرة وصار له هواي ملاعبها والله. اوكي سوينا هذا مال الباب، 1 2 3 4، وهنا 1 2 3 4، 1 2 3 4، تمام. هذا مال الباب. هسه خلونا هنا نسوي الدريشة، الجام. اوكي تمام، هنا نسوي هيجي نفس الشي، تمام، كل شي تمام. هسه تمام. والله يا شباب اعذروني لأن ما جاي اصور هذاك مسلسل قصة الحياة، لأن السيرفر انحذف يا شباب. كنت ألعب لعب عادي، قررت أدخل ماينكرافت شوية ألعب بيه، كنت أريد أصور، ففجأة دخلت وشفته ماكو. ومن يا شباب شفته ماكو، والله العظيم قعدت ساعة أدور عليه ما لقيته. تتوقعون إني راح أقول لقيته؟ لا ما لقيته والله، آسف والله آسف، السيرفر انحذف. تمام، هسه نسوي 1 2 3 4 5 6، وهنا نصعده، وهنا نسوي جامع على قد. إذا أنت ما تريد شباب اللي جاي يسوي هذول الفيديو أنتوا تبنوها، ما تبني، ما تبني، هاي شنو هاي؟ إذا عندك ماينكرافت روح ابنيه، تمام؟ يلا اعذروني هذا الصوت لأن اكو مجمدة بغرفتي. تمام، خلونا نسوي، تمام. والله أنا مصمم محترف. اوكي تمام، أي واحد يريد يبني بيت بس يجي يبني، ما أخذ منك فد شي إلا بس أخذ، 7 بلوكات دايموند. ستاك مو بلوكات، 7 ستاكات دايموند. شباب إن شاء الله أسوي سيرفر، وإن شاء الله أنه أبحث باليوتيوب وأكتب إن شاء الله، يعني أكتب وأنتوا تدخلون وياي، يعني أنا والمتابعين كلنا نلعب. افتهمتوا؟ تمام، عاشت ايدك. ها؟ انت نزلت اشتركت؟ هسه انت نزلت اشتركت؟ والله عاشت ايدك، الك مني جائزة راح تشوفها نهاية الفيديو، نهاية الفيديو راح تشوف الجائزة. تمام، بس ان شاء الله ما انسى، ان شاء الله. تمام، ان شاء الله اذا ما كمل هذا الفيديو راح اسوي جزء ثاني، ما يخالف، هو كل الاجزاء، اكو هواي اجزاء، ليش تخاف؟ اوكي هسه خلونا نكمل. طبعا يا شباب، كل مرة لما اسد الفيديو جاي اقح، لانه ما اريد اقح والكاميرا مشتغلة، ما اقدر، ما اريد، يعني ما اريد. okay، هسه نسوي، طبعا البيت ثلاث طوابق، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، نفس الشي، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، نفس الشي، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، نفس الشي، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. خلينا نغير شوية، نقول أربعة في أربعة. okay، هنا راح نسوي هنا هيجي، افتهمت الفكرة؟ اشي بيجنن. okay، ثلاث block، اربع بلوكات، نفس الشي، صح؟ ايه صح، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، وهنا نسوي هيجي، تمام. وهسه هنا نبني هذا، تمام. okay، هيجي وهيج، هذا مال البلكونة، تمام، افتهمتوا؟ والله يا شباب اعذروني اذا الفيديو طفى بوجهي، اعذروني، تمام. okay يا شباب، احاول اعلي صوتي، اذا طلع فد شي من الغرفة يعني صوت، اعلي صوتي حتى ما تسمعونه. okay، والله كفو ابراهيم الاسطورة، والله انا مصمم. okay، بس شوف البيت، بس شوف، طالع زي جديد. okay، خلينا نسوي الجامات من هسه، البيت طالع زي الزربة. okay، بعدين نسوي القزاز، خلاص، هسه نهتم بشكل البيت. هسه نجي نسوي من هنا لحد كوريا الشمالية. okay، انت مين نزلت اشتركت؟ والله العظيم كفو. okay، هذول المتابعين اللي خلونا نوصل 200 مشترك، والله العظيم، والله العظيم خلونا نوصل 200 مشترك قبل المدرسة، ما بقى شي للمدرسة. هسه اليوم مو جمعة، باكر سبت، كنت اريد اقول راسب، والله اخربط اني بين السبت والراسب، اثنيناتهم يشبهون بعض. Okay، نكتة سخيفة، شكرا. Okay، خلونا نكمل. اللي قاعد يتابعني هسه اريدكم تعلقون، تكتبوا لي بيت حلو، بيت جميل، اي شيء، اي شيء اريدكم تعلقون، لان ان شاء الله يوم من الايام راح ارجع اشوف تعليقاتكم الحلوة. Okay، وانت نزلت اشتركت؟ والله العظيم كفو، كلكم لكم جائزة نهاية الفيديو. Okay، كملناها، الطابق الثاني هم كمل، باقي الطابق الاخير واللي راح يتعبني. Okay، what؟ Okay، هيك تمام وتمام، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. Okay، وهنا نفس الشي. Okay، تمام، وهنا نسوي فد شي بسيط مال المحترفين، هيجي بس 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 هيجي بس حتى يطلع المقطع حلو، او شنو رايكم؟ والله حلوة. لا، انا ليش غيرتها؟ حلوة والله، اشوف والله بيتي يجنن، والله العظيم. اللي يكتب بالتعليقات بيت سخيف او بيت مو حلو يطلع من الفيديو، اسف لك بس اطلع من الفيديو اذا قلت هيجي. Okay، نسوي هيجي، خلونا نسوي صبح، دقيقة. Time، لا لا، وين day؟ تمام. Okay، هسه خلونا هنا نسوي نفس الحركة، تمام. والله احس البيت طلع خرافي، wow. اذا ما كفت الفيديو راح اسوي جزء ثاني، تمام. Okay، والله بديت امل، بديت امل. Okay، تمام. شباب، ما ادري شنو يحكي، بس خلينا نكمل البيت. تمام. تمام، okay. اريدكم هسه تدخلون للتعليقات وتكتبون اكثر كلمة انا اقولها بالفيديوهات. اريدكم تكتبوا لي اكثر كلمة اني اقولها بالفيديوهات. اريدكم هسه تنزلون تكتبون. okay، هسه نسوي هذا هيجي وهذا نسده كله. okay، والله هذا الفيديو اذا ما جاب ولا اشتراك، والله العظيم، والله حلفت، والله العظيم راح اترك القناة. إيه، لا، مو اترك القناة، يعني انزل فيديوهات قليلة لانكم ما تشتركون، وانا من حقي، يعني اني جاي اتعب واسوي فيديوهات لك وانت تستمتع، بالاخير لا حاط like ولا اشتراك. اشترك بالقناة حتى اسوي لك الفيديوهات الثانية. اشترك يا اخي، والله العظيم انا مظلوم. okay، هنا نخلي هذا الباب، وهنا لا كسر. تمام، خلينا نخليه، بس خلينا نشوف منظر البيت. والله يا شباب اللي يقول مو حلو، والله العظيم هذا بحالة نفسية. والله البيت يجنن، بس هنا نحط حركات شوية. تمام، هيجي وهيج وهيجي. تمام، okay، تمام. ولا والله بيت أسطوري، يجنن، خرافي. ونحط الإضاءات. okay، هذا مال modern، بيت modern، ما أدري، بيت قديم، بيت modern، بيت زرباب. okay، خلينا نخلي يوتيوب لا تنطينا علامة صفرا بداعت امك. لا والله ما مسوي شي. okay، والله البيت يجنن. شباب، انتظرونا بالحلقة الثانية لان الفيديو ما يكفي، ويلا مع السلامة.